شلونكم يا متابعيني؟ إن شاء الله تكونوا بخير. واليوم إن شاء الله رح ساوي كباب بانجان على الفرن. انتو شو ساويتوا اليوم يا صبايا؟ شو عملتوا؟ الله يسعدكم يا رب. زي الأول مرة عم تشوفوني لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر التنبيه عشان يصلكم كل شي جديد. هون عندي البانجان رح هلا أغسله وأقطعه. هون عندي اللحمة رح بلش فيه إن شاء الله. وهون بعد ما قطعت البانجان بهذا الشكل رح بلش هلا أتبل البانجان. عندي هون ملح، بهار، زيت. حبلش أتبلن. بسم الله. عندي هون الزيت، راح كمان أتبل اللحمة. حطيت كمان شوية دهنة معه، راح أضيف كمان ملح. وراح أضيف بهار كمان. وراح أتبلهم مع بعضهم. وهون تبلتهم مع بعضهم. هلا رح بلش بقى أصفهم بقلب الفرن. هون عندي صينية الكباب بانجان صارت جاهزة. هلا بقى رح بلش حطها بالفرن. إن شاء الله ينال إعجابكم. وهون عندي كباب بانجان صارت جاهزة. ممكن وصلنا لآخر نهاية الفيديو، إن شاء الله ينال إعجابكم. لا تنسوا إذا لأول مرة عم تشوفوني لا تنسوا تتابعوني، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر التنبيه عشان يصلكم كل شي جديد. وشي بشهي وريحتها كتير طيبة. اشتهيتكن معي يا متابعيني.